سلام سلام، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم حبيباتي جبت لكم طريقه لفه الخمار اللي نمدوهم cadeau يا البنات في les anniversaires كي يجينا كاش ضيف. حبيباتي وجدت هنا كامل les cadeaux اللي راح نستفهم للضياف ديالنا. Voilà، شريت هذوك les sachets خاصين ب les cadeaux، وجدت هاد la box كيما راكم تشوفوا، حطيت المصحف، حطيت le shampoing، الريحه، اذا حطيت Ferrero Rocher فيها يا البنات، ال Dove. Voilà، فيما يخص هاد les sachets كما راكم تشوفوا بزاف شابين، حطيت كامل نفس الحاجة فيهم يا البنات، وبديت ندير اللفة تاع الخمار، شكلتهم على شكل ورده، بديت نطوي فيهم. هادو المستلزمات اللي نحتاجوهم: نحتاجو الحاشيات، هذاك le papier cadeau، نحتاجو المقص ولاستيك يا البنات. Voilà، بديت نلف على شكل ورده، وجدت ال Ferrero Rocher ديالي. Voilà، بديت نطوي، درت des zigzags، وجدت هذا لاستيك تاعنا مهم جدا باش يشد لنا الخمار، ولازم لنا هذيك الورقة papier cadeau. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنا بعد ما بديت نشكل هذيك الورده ديالي بالخمار. Voilà، on essaie نراعيو les décorations ولا الديكور ولا الستراس اللي يكون عنده هذاك الخمار، on va le mettre en valeur باش يبان. Voilà، كي شغل اوراق الورده، بعد نربطوه بهذا لاستيك، نربطوه مليح، voilà، باش ما يتفتحش الخمار، parce que كاين خمارات يجوا خفاف ويجوا تاع الحرير، يعني تما يقدروا يتفتحوا، نحكموه باحكام. لازم لنا المقص باش نقطعوا هذاك ال papier cadeau ونستفوا به مليح من هنايا، وسكوتش الا حبيتو سكوتش باش تشدوا هذاك le cornet. نقطعوه على ربعه يا البنات ونلفوه كيما راكم تشوفوا هنايا، نديرو حاشية في الوسط، ندخلوا هذاك الخمار ديالنا، يجو une sorte de cornet. Voilà، c'est présentable وتحمروا بها وجهكم امام الضياف ديالكم خياتي. Voilà، ولا كيما قلت لكم anniversaire ولا لخوتكم ولا لحبيبتكم، حاجة حبيتو يعني وحده تفرحوها بحاجة كيما هكا خمار. Voilà، تلفوه بهذه الطريقة. Voilà، وزدت لهم des Ferrero Rocher كيما راكم تشوفوا في وسط الخمار، يجي شغل هذاك اللب تاع الورده، هذيك le centre ديالها كيما راكم تشوفوا موضح هنا في الصوره. حطيت هذيك les cornets هكذا يا البنات كيما راكم تشوفوا في ربعه، زدت لهم Ferrero Rocher في الوسط، ولا تقدروا تلصقوها à côté، يعني الشيء اللي مناسبكم واللي يساعدكم. Voilà، زدت حطيت الريحة وحطيت صابونه تاع Dove، حطيتها بهذه الطريقة فقط symboliquement. ان شاء الله حبيباتي ديتو فكرة وعجبتكم هذا la vidéo.